عايش monsieur. Voilà. Donc, je dois chercher. Voilà. C'est bon. Vous pouvez commencer déjà pour le moment. Installez Wireshark. J'arrive installer au fichier. Donc, active le fichier. Le temps que pour le deuxième TF, il y a un fichier qui monte. Pour ne pas. Je peux t'attendre, je confusion. Donc, tout le monde est présent. Donc, vous êtes 20, 23, allez-y, 22. Vous êtes présent 22. C'est bon, Ked. يعني جربت دخلت على البلاتفورم ولا على الاكزامان عديت الاكزامان؟ بس ما زلت مش اليوم ما فضلك زلت علي نو جيت يعني كيفاش تدخل تعدي الاكزامان يعني محلول الاكزامان. اوكي داكور ميرسي ماشي. لا ما تحلش الاكزامان جيت جرب حل الفناتر تحل الفناتر ولا يقول لك تحب لونجلي ولا بالفرنسي وقف غاد ما تكملش. باه Chapitre non, chapitre 3. C'est le chapitre. Monsieur, oui, le TP. نعم. Le TP, oui. هاو قدامي. تمشي قناه ترابو براتيك عندك قناه اسمها ترابو براتيك مين دخلت وين ثم الكاميرا مقبل ثم حاجه اسمها فيشي مش تلقى سيونس 1 سيونس 2 انتم في السيونس 2 اي ومن بعد شنو الفيشي اللي نزل عليه؟ نتاع واير شارك الثاني 3.4.1.1 جوست انستالي واير شارك ما في شيء. مساء بليلة قداش متعودين هيك الايثيرال اللي كتبتها في الكومنتات قداش متعودين هيك الايثيريال ولا شنو؟ لا هذيك اسم يعني هو واير شارك قبل كان يتسمى ايثريال. بواضح يعني هو يعني 15 سنه التالي كان اسمه ايثريال يعني في 2010 بدلوا اسمه ولا اسمه واير شارك. C'est un outil de capture de trafic ou analyseur de réseau, analyseur de protocole. Hein. 2006. شو نعملوا بيه monsieur؟ C'est un sniffer. عنده أغراض بيداغوجية كما عنده أغراض غير بيداغوجية. الأغراض البيداغوجية c'est un analyseur de protocole. Plutôt là كتبت لكم analyseur de protocole réseau. Analyseur de protocole. يعني كيما الصباح exactement l'exercice de ce matin on va le faire mais visuellement. الأغراض الغير بيداغوجية دونك كنت ياخد عندك ريزو بارتي يعني ان ترونسون تاع الريزو من الريزو نتاعك ولا لا زون دو ديفيزيون هو يجم يسنيفيه. Il peut capturer le trafic sur le réseau. دونك هذاك علاش نسميوه ان سنايبر. بس سامحني في الهاش تي بي اس ما تلاقي حاليا نورمالمون في اللوجيسيال هذا تيولي يجي شيفري هكا ولا كي نكون احنا قاعدين نصمم الهاش تي بي اس مثلا نورمالمون ما دامش يجي شيفري الترافيك بتاع البروتوكول ولا لا؟ اي مي لونتيت يقراها. شنو واش معناتها اونتي واضح متى ياخذ جلسه في سي بي هيك القصه نتاعك تي سي بي
شيفري لي زونتي تي بي تعرف شكون قاعد يحكي مع شكون. وهذا معناتها المعلومات هذا متى يوصل متى في الهاكينج معناتها هيك القصد متى حتى كان هو HTTPS. يعني هذيك خاطر اذا في التيوري تاع الهاكينج يسميوها سي لا بارتي ريكونيسونس، يعني باش تعمل بي ريكونيسونس انت. فهمتك واضح. ميرسي. يعني اول ايتاب انت مثلا تاخذ مثلا في خبرك جو في te partager l'écran. Yani, tu peux connaître ce qui se passe. Yani, pour résoudre la TGM qui signifie les données, tu peux reconnaître les adresses IP, l'entête de protocole, ainsi de suite. Bon, certainement, le contenu chiffré, tu peux rien faire. Mais tu peux connaître beaucoup d'informations. Yani, je me fait partie de reconnaissance. Hein. Tu peux connaître ce qui se passe sur le réseau. Je connais les intervenants, je connais l'adresse d'un serveur web. Tu peux connaître ces informations. Voilà, voilà. واضح هي فهمتك. ميرسي. B. Après, خبرك خلينا نكمل télécharger le fichier. C'est pas celui-là. C'est bon, vous l'avez installé ou pas? مازال شوية. Ah, il s'est chargé en fait. Voilà, le fichier là, بس خلينا نزيدو. يجي يعطيك راهو ترانسكريبت يعطيك وقت تبدا عندك plusieurs segments يجي يلمدهم مع بعض ويعطيك الديسكشن. يعني انت عقد عندك مثلا ترافيك اتش تي بي واللي هو يقول له فولو ستريمز. يجي يعطيك ليشونج. دقيقه برك نزيدو. ماشي ايه شكون زاد من فيه ها ولا في شيء ديجا تيليشارجيتو نقلوه من هنا نقولوا له باهي سي بون هاكا عملت ديبلاسي دونك لي فيشي كلهم موجودين. دونك الدوزيام دي بي ما نساوش فيه البي كي ام تاعو. باهي برشا شنو هي هذه سكرين شوت صحابكم حاطينها خلينا نشوفو شويه. جو سي با نشوفو. Monsieur
مسيو تسمع فيا؟ نسمع فيك. مسيو بلاي سامحني دوبا دخلت توا برك الابيل جيت ريتار ما زلت ما نعرفش شنو باش نعملوا بالضبط. اي ب نعملوا تي بي اي ذاك في الفايلز سيونس 2 ذاك فوالا صحيح. باهي هو نعملوا فيه 3 بي انستالي دي اف. واير شارك. باهي Donc, ميرسي. le TP 4.1.1. 4.1.1. J'espère que je ne me suis pas trompé. C'est bon, je vais je lis le temps de حاجات وهكا. Je vais عامل لك هكا. J'apprends. الو عسلامة يا إيمان، تفضل. عسلامة مسيو. مسيو بلوك معناتها شنو لحظة نسيت بلوك اي اس بي وين كاب ولا شنو في الموجودة في الانستالاسيون تاع الواير شارك. خير خبرك يا إيمان، خلينا نشوف معك. اشتغلك هو يا إيمان؟ خلي معناها كان ماكش معناها انستالي هيك اليو اس بي في الانستالاسيون تاع وش قلت له؟ اسمه يو اس بي كاب. دونك أنت عندك مشكلة مع الانستالاسيون. ليه جست سألتك شنو هو هذاك؟ أعطيني يا إيمان، راني مش حافظ التي بي، يعني نقرر راني في الجمعة. أعطيني وين موجود باش نعرف فيها ما باج. في الباج 6. في الباج 6. اي ليه في الباج 6 شو عندك في الباج اما اي اس بي كاب. بون هذه سيتي اون اوبسيون. واتيت يو اس بي كاب، نزلت على البوطون واتيت يو اس بي كاب ولا اي ايش معناتها؟ ايش قال لك هو؟ طلع لي انستالاسيون تاع لوجيسيال اخر اللي هو هذاك هو معناها اللي اس بي كاب. ليش جست حبيت نعرف شنو هو اللوجيسيال هيك اش يعمل. لا يو اس بي بيك اب هو يعني البيك اب هي الاكستنسيون تاع لي فيشي دو كابتي يتسميو بيك اب. يو اس بي certainement c'est peut-être ياناليز يصب لي دوني على اليو اس بي je sais pas. Bon, j'ai jamais utilisé ça, je peux chercher à l'internet USB backup. عندك جوجل في الدار ولا؟ دقيقتين طلعوا نشوف شو عاد شي يحكي ما رجع لك. كونيكسيون مخصوص. مسيو عندي سؤال. اي مسيو انا سي بون معناها جا انستالي وكيف نحلو يقول لي انتر كابتشر فلتر شنو. اش معناتها؟ معرفش. سي بون كملت الانستالاسيون بربي هذيك. خلينا نكمل مع ايمان قبل كل شيء، بعد انا راجع لك. دونك عملت وين بيك اب، نعرف جي بيك اب جافا يو اس بي بيك اب.
تحب شو اسمه يو اس بي اللي يعمل لك يا ايمان يسنيفي لك الترافيك يو اس بي. يا ايمان قصة الكونيكسيون عليه البال تعداو زميلكم اريج شبيك يا اريج هاكو كونيكتي واي فاي يا اريج كونيكتي واي فاي في داركم انت. الو ولا سهيل تكلم مسيو هكا صحيح معناها الانستالاسيون. كونيكتي واي فاي في الدار. اي مسيو كونيكتي بالويفي. قول لي كيفاش عرفت. مسيو هاويني موجودة ويفي. عندكم الانترفاس فوالا تخي تخي بيان هذيك اموركم هذيك لا حلوا الاول انترفيس. انت اش قلت الكيستيون نتاعك اول انترفيس يعني تحط تو لي انترفاس. مسيو واش نعمل نقصد هو يكثر لك الترافيك. هكا صحيح معناها جو باهي. والله ايش باش يقول لك هذاك صحيح. هاي هكا هونيك ميرسي مسيو. لا بيان سور جرب حل باج ويب حط اون ايكوت وحل مثلا باج ويب شوف كيسكو سا دون. بعد عاود اعطيني كابتور ديكسون. مسيو ايوه مسيو انا صبيت له من البارح مو فهم من قبيله مش من البارح الواير شارك. هاي نو بروبليم. تعديت للتي بي نخدم فيه توا فما في الكيستيون قال لك اعطيني لادريس اي بي نتاع دو لانترفاس دو فوتر اورديناتور. لو بروبليم كي نحط في السي ام دي لادريس اي بي خرج لي بليزيور معناها حاجات فما برشا ادريسات اي بي ديفيرون على بعض يعني منهم نختار. شكون اللي يحكي معايا؟ انيسه يا انيسه شنو هو توا يا انيسه؟ اش تحب دير لادريس اي بي بتاع شكون؟ فيت هو طلب مني قال لي لادريس اي بي دو لانترفاس دو فوتر اورديناتور. هاي لادريس اي بي نتاعك يعني. اي اما مثلا توا شو في توا مثلا خارج لي هون شوفوا الاكرام كيف تاعي. مسيو؟ شوفوا الاكرام تاعي ولا اي شوف الاكرام تاعك. سي بون تشوفوا. دونك عندك عملت اي بي كونفيغ اسباس سلاش اول كونفيغوراسيون اي بي دو ويندوز. دونك هو اسم الماكينه نتاعي. دونك هذيك ميساج شوفوا ما احناش في الكلاس ما نقلقش. بعد كارت ايثرنت. دونك لا كارت ريزو ايثرنت الكارت نتاعي. دونك ديجا ميديا ديكونيكتي ريتو ولا خاطرني كونيكتي ديجا سون فيل انا. باهي انا قال لي انا عندي فيها كارت ايثرنت كونيكسيون او ريزو لوكال مش ايثرنت. نو بروبليم. ميديا ديكونيكتي قال لك ولا كيفاش؟ ميديا ديكونيكتي. باهي بون من بعد انا عندي ماكينه اخرين خاطر عندي دي فيرتوال بوكس. اي دونك هذوكم انساهم نورمالمون انتم ما عندكمش هذوك. من بعد عندي ان دوزيام كارت ريزو سون فيل او ريزو لوكال. هذيا كيف ديجا ميديا ديكونيكتي. هاي الكارت ريزو نتاعي فينالمون لقيتها. هي هذيا هذه ديجا جو لي سيليكسيوني. هي ياسر. دونك اسم الماركه هي ريل تك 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 اي ادريس فيزيك هاكو تشوف فيها على سيت اوبتي. دي اتش سي بي اكتيفي قلنا له وي. اش معناتها دي اتش سي بي اكتيفي؟ معناتها ياخذ في ادريس اي بي اوتوماتيك. دونك كونفيغوراسيون اوتوماتيك يس. كان نحب نستعمل ادريس اي بي في 6 لوكال لينك لوكال هكا الادريس نتاعي ما حنجمش نستعملوه. وي بي في 4 ريتوها ولا الادريس اي بي نتاعي ولا سي 192.168.1.14. باهي هاي الباس باسري بار ديفو ريتوها ولا كوكو. دونك دي اس بي ريتو عطيني ليزينغ يعني قال لي الباي اوبتوني. خذيت ادريس اي بي من البارح من اول البارح خاطر ما سكرتش البي سي نتاعي من نهار 8 نوفمبر 21 نورمالمون مدتها لقيتها مش تقعد 48 ساعه. باهي شنو اللي سي بون يا انيس؟ لقيتها الحاجه هذيك خاطر كنت نشوف الفوق انا كنت نشوف الحاجات الفوق لقيت برشا في كل مره نلقى ادريس اي بي ما تشبهش لاختها هذيك علاش دخلت بعد. بون في توا هذا بيان سور الكلام موجه للشباب الكل.
يا اريج سي بون لقيت اللي حاجتك فيه ولا؟ به وينها نتاع اليو اس بي هذيك؟ ايمان بطلت روحت ولا شنو؟ به ايمان مشات. بعد عندك هذا التي بي ما تخدموا فيه انتم. جوست نفسركم راه مش تعملوا اي سي ام بي. الو يعني البروتوكول اي سي ام بي تستعملوا فيه للكونيكسيون، تنجموا تستعملوا من بعد تنجموا تكابتيروا الترافيك بتاع اتش تي تي بي وكل شيء. الو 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 نسمعوا فيك مسيو. وي مسيو. به تسمعوا فيا بديت حريتو سي بون الفيشي 3.4.1.2 ايه به بديتوا تخدموا دونك واير شارك امور بريقله ثبتوا فيه يخدم ولا الادريس اي بي نتاعكم عرفتوها. هوني جوست بارابور هوني مثلا يستعمل في ليزون لوكال بالكابل كابتوري. وين قبيله اللي سالتني اريج سي بون يا اريج فوالا هذاك كله تعملوه تك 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 تبعوا لي كونسيني فوالا هاكا هو اللي كابتي على روحه. دونك من بعد باش تعملوا فلتراج تختاروا اي سي ام بي والبينج. دونك هوني انتم للبينج الو الو وي مسيو. البينج مثلا سيبوزون انتم وحدكم في الدار ما عندكمش علاش باش تبينجيو. تسمعوا فيا ولا؟ مش معناتها بينجي؟ شكون اللي يسال فيا؟ اسمعني مسيو انا سألتك. اسماعيل مش فسرناش معناتها بينج. هي قلت لك معناتها بينجي معناتها بينج هي بون هي كوموند في ويندوز ولا حتى في لينكس يفيدها اللي انا رجعتها فعل بينجي. معناتها جو في vérifier la connectivité, est-ce que j'ai connectivité directe avec une adresse IP ou un site web bien déterminé. واضح ولا يا اسماعيل؟ واضح مسيو ميرسي. يعني بينجي معناتها واحد باش نتست est-ce que j'ai la connectivité avec la destinataire اللي هو نورمالمون باش يكون دو كوش 3 يعني اما ادريس اي بي ولا ادريس نتاع سيت ويب. هات خلينا نجرب لكم بويسك انا مثلا في الدار عندي بليزيور ماشين مثلا نشوف البي سي نتاع المدام. دونك là 192 168 1.13 هاكا ريت جي لا كونيكتيفيتي جاونا به. دونك كنت شو هيك كان الادريس نتاع البي سي الاخر معناها اللي حطيتها؟ اي مش البي سي نتاعي انا 1.14 اي معناها نتاع الاخر الموجود الاخر. اي فوالا نتاع المدام بي سي دونك في الدار. دونك سينو نجمو نبانجيو على التلفزة نجمو نبانجيو اللي يحبوا. مسيو شنو هما لي زانفو اللي عطاهم لك تو كي عملت الكوموند هيك؟ رجعني قال لي راهو سي بون نعمل فيه ايكو ورجع هو الاخر رجع لي ليكو. انا نقول له ايكو نقول له تي مونتون هو قال لي يس جو تونتون. اوكي. عرفت كيما واحد يقول له الو ولا تعمل ايكو يعني سي دو ليكو فهمت كيفاش؟ قال له تسمعني يقول له نسمعك كيما في العرس. عرفت في العرس واحد يعمل تيست ولا يجرب في صوته. سي C'est après ça. Bon, c'est un protocole de test de connectivité. Hein. Bon, bien sûr, tu as plusieurs paramètres, مرات ما تنجحش. نجم الله يبارك تفضل. شنو سؤال؟ بس يمكن مبينجي انا من الدار نتاعي من البي سي نتاعي يعني على البي بي نتاع البي سي نتاعك يعني لا ما احناش فرد ريزو. لا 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 ستوب ما احناش فرد ريزو وانا عندي ادريس اي بي ستاتيك وانت عندك ادريس اي بي ستاتيك سي جيست لوكال. الادريس اي بي نتاعي هذيك سيتي ادريس اي بي ستاتيك ماهيش ادريس اي بي ديناميك روتابل. هذا تو نشوفوه من بعد اولاد ما يلفو با انتيسيبي لو كور. راك علاش مع
واضح ولا إيه؟ يعني في الادريس اي بي في 4 ما عندناش اسي دو ريسورس، ما عندناش بوكو دادريس اي بي، نستعمل مقصور الوقت في غالب الاحيان نستعمل دي ادريس اي بي بريفي، دوك يسموه دي ادريس اي بي بريفي. واضحه؟ أي مفهوم مسيو. مفهوم. به دونك الناس اللي ما عندهمش بوكو دادريس اي بي في الدار ينجموا تستيو الجيت واي كيما انا تو باش نعمل جو في بينغي الجيت واي يعني باسري بار ديفو. ولا تستي على اللي بي متاع تليفونك مثلا. اي مثلا بون سي دي لازم تعرف تليفونك شنو الادريس اي بي نتاعو. او اكزاكتومون فيت كيف نسأل حاطين كيفاش اي نعرفوه. كي تدخل على الواي فاي اللي تكون مكونيكتي عليه اي يعطيك الاي بي في 4 ادريس. اوكي فوالا خلينا نبعث كابتشر كان تحب. ميرسي انت نجرب. به به جماعه به تنجموا تبينجيو زاده من بعد نبينجيو مثلا سيت ويب. يقول عملناها هذه مرة. اي عملناه تنجموا تبينجيو وتشوفوا كيف ستات. جربناها على جوجل. هوني جيست جاتيغ فوتر اتونسيون البينج في لينكس طاير على الاخر راهو لا علاقه بالبينج نتاع ويندوز. يعني تنجم تختار خاطر ديجا وقت تكتب بينج في لينكس راهو يبوكي على بعضه انفيني لازم تعمل تيري سي يعني كونتور تحطه قد من بينج تحبه. وي سهل ديجا مرة كي صبيت عملت بينج 127.0.0.1 قعد لي ساعة كاملة وقاعد يمشي مانيش فاهم علاش خاطر قعد تبينجي في روحك يا مسيو. نعم اش قلت لي؟ تبينجي في روحك. 127 صفر صفر واحد هي الادريس يعني بوك اللوكال يعني عباره تحط له بينج لوكال هوست. ما عادش في الويندوز تمشي ولا في بيت تجي تمشي اللوكال. مسيو مسيو وي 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 مسيو مانيش قاعد نفهم فاش قاعدين نعمل. شو حتى أنا نبلو نعجو مسيو كيفاش؟ نبلو نعجو شو ما تش قاعد فاش قاعد تعمل. مسيو ديجا الواير شارك تو ما كمل الانستالاسيون عندي كونيكسيون ثقيله ومن قبل مانيش قاعد نفهم فيكم فاش قاعدين تحكيو. بون قاعدين نعملوا تي بي دونك تنجم تحل التي بي تبع التي بي نتاعك لي نونسي تقراه وتتبعه. داكور. داكور. مسيو بالله سؤال. شنو هي اي الكوموند اللي تفضل. كتبتها في السي ام دي باش خرجت لك هيك اللي كارت ريزو واحد كل اي بي كونفيغ سلاش اول. في كونفيغ. تنجم تعمل اي بي كونفيغ تو كور ولا تعمل اي بي كونفيغ سلاش اول. اوكي ميرسي مسيو. عاش. راه شكون الادريس اي بي شو به قد ايه الادريس نتاعك يا تسنيم؟ Essaye de pinguer le passerelle par défaut.
نعملوا بينج الباسريل بار ديفو. مسيو ما فهمتش الكوموند بينج بالضبط شنو تعمل. مش قبيله جاوبت اصحابك على البينج ايش تعمل؟ ديكونيكتيت ورجعت. ديكونيكتيت عمل لي ريديماراج البيسي ما عرفش عليه. البينج سي بور تيستي لا كونيكتيفيتي. نخدم au niveau couche 3 protocole 3 protocole IP couche internet. donc راح تعمل بينج اسباس باش تحط ادريس، اما ادريس اي بي باش تحطوا ادريس اي بي ولا باش تحطوا شو اسمه نون دو دومين. داكور. مثلا تعمل بينج بوان ياهو ولا جوجل ولا جو سي با. مسيو انا كمل لي تيليشارجمون توا هاكا بعث لي كابتور ما فهمتش شنو نعمل. وين كابتير بعث؟ لحظة برك في الترافو براتيك ديسكوسيون. ابلوديت الفيشي انت يا نورة؟ ليه مازلت. سي بون كابتور ديكرون سكرين شوت واير شات كابتور. شكون هذا؟ مسيو معناها توا شنو نعمل؟ نابلودي الفيشي؟ ليه هو جوست بربي خال ما تفهموا في حاجه. واير شارك راهو اناليزور دو بروتوكول، يعني سكون في لو ماتان في التي في ما عادش صباح كنتوا حاضرين ولا مش قلت لكم في التي في صباح قلت لكم راهو التراس هذايا راهي سي كابتوري بار ان اوتي ان اناليزور دو بروتوكول وان سنيفر ريزو il va capturer le trafic ويعطيك اناليز دي انفورماسيون. مي في عوض نحن للشون اون فا لي ديكورتيكي واحد بواحد هو تلقاه يعطيك. دونك وقت تكابتي تشد الدراهم تحلها تكابتوريها يعطيك هو تو لي ديتاي. فهمنا ولا؟ اي سي ا فوتر نيفو بور لو مومون تنجم تكابتوري تنجم بعد يعني اون في بوكو دو شوز اوتر كو كابتوري ولا تفهم لونتي دي بروتوكول كومون سا فونكسيون. دونك هاو سي بون سا فونكسيون. دونك انت tu peux générer un trafic وتشوف الترافيك هذاك كابتوري. دونك احنا الفكره شنو هي؟ الفكره دابا باش ما تكثرش عليك الترافيك في الواير شارك خاطر يبقى كابتوري بوكو دانفورماسيون. قلنا باش نعملوا بينج ومن بعد تشوف البينج اللي الكوموند هذيك بينج كومون اللي ترادوي سو فورم دو ترام. دونك انت مثلا باعت 4 دراهم من بعد تجرب الواير شارك باش تلقى لي 4 دراهم نتاعك لي اونفوا ريبونس. معناتها تيليشارجي الفيشي ما فيش انت شنو؟ نتاع هذيك الشيما اللي موجود في تي بي. ليه tu vas pas le télécharger. مش تكابتير الترافيك بتاعك في الريزو بتاعك. شكون فهم وشكون ما فهمش خاطر ابارامون الجماعه كل. مسيو بالله عندي سؤال. اي دوبا كملت تيليشارجمون نتاع اللوجيسيال وشو هكا بعث لك كابتور في الديسكريبسيون شو كيفاش جاتني. ما جاتنيش الايثرنت والاخرين كيما عند الاخرين. محمد انت؟ لا تا في الديسكسيون مش غادي بعثت الكابتور. في الديسكسيون باهي. حتى انا سالت لي اما لازمك تريدي ماري البي سي خاطر كريدي ماري البي سي رجعت مريقله ولا تظهر لك هكا الواي فاي. اللي كارت ريزو ما عقلهمش يعني ما دزتهمش.
عاود ديماري تقرا لي كارت ريزو اللي عندك وكا. يعني توا ريديمار البي سي. اي باهي. الاولاد راك باش توليو ديزانجينيور راح راهو اي تي راهو في قلنا شويه شنو هو. مسيو عندي سؤال. هي يعني ماهوش واحد il faut que ça tourne de votre terre يعني il faut تفهموا العمليه اللي هي راهي يعني il faut faire يعني avoir le bon sens de retrouver les choses فهمتوا كيفاش عاش peut-être que vous êtes encore jeune je sais pas mais لازم عندكم le sens de la découverte مش واحد يسال فيا يقول لي monsieur comment on va faire ça ولا comment ماهوش واحد باش نبداو واضحين فهمتوا كيفاش مسيو ايوا مسيو توينا كي نستعمل كوموند بينغ معناها ونحط بعدها ادريس اي بي جو تيستي لا كونيكتيفيتي اي كيفاش نعرف انا معناها اسكو سي ان بون فونكسيونمون ولا معناها شنو فما راه اغزر ليكرون تاعي شوف ليكرون تاعي ولا باهي انا تو باش نقول دبليو بينغ ادريس اي بي غير موجوده ولا في ريزو مانيش فيها ريزو وهي الادريس اي بي نتاعي قلنا 192 اي بي كونفيغ الريزو اللي انا فيه هو اي بي كونفيغ دونك انا الادريس نتاعي هي 1.14 يا تختاروا بون جي لانفورماسيون نعرف مثلا نعملوا 192.168.2.1 يعني je ne sais pas le même réseau que moi hein. C'est une autre adresse IP donc normalement il ne va pas la détecter regardez la réponse on voit ping A30 avec 32 octets je sais pas les délais d'attente de la demande dépassée donc c'est échec de la connexion on ne peut pas atteindre la machine 192.168.2.1 واضح ولا من بعد يقول لي statistique ping 692 يقول لي paquet envoyé 4 reçu réseau perdu 4 perte 100%. Donc ça c'est le cas où il n'y a pas de connexion. مسيو كي نبعثوا 4 باكي مثالو يرجعوا لي دوبا 3 ولا 2 اي هذيك حاجه تكونيكت على حاجه ديستونت كيما توا اخترت من فمي مثلا نجرب انسات Donc, on y a parfois, ça ne marche pas. Les cadres, même que je connais, mais là, je suis au barque. Héberge.1, cck.rni.tl, délai d'attente. Là, c'est bon, t'as. Le dernier qui kiffe, il fait un truc, c'est ça. Là, demande d'attente. ما تعديت حتى واحدة. يس. مش موجود. J'ai bien choisi le bon exemple. Apparemment, je suis pas ici, mais je veux jamais. Bon, mais je نجرب حاجة. Bien sûr, Google يمشي موبيل لا. مسيو عندي سؤال مسيو في التي بي موجود الانترنت في الاول معناها وفما السينيال معناها يخدم معناتها هو يخدم على كارت ريزو كارت ريزو كانوا عنده كمبيوتر وانت تخدم على واي فاي مسيو نجرب نربط البي سي بالانترنت معناها بالكابل عندك خيط في الدار عندك خيط في الدار عندي خيط اوكي تقول شو وبعد نبقى نتبع في الستيبس هكا اي دونك كيف تعمل ايثرنت ولا واي فاي اني واي الانترنت وبقى يخدم عليه معناها لا هذيك روغاردي يا جماعه يهديك المرتب هذيك معناتها il est en train de capturer le trafic من كارت ريزو انت عندك مثلا قاعدين ريزو هذا ça peut être تجي تكون مثلا انت عندك سيرفر ولا عندك ماكينه فيها 4 كارت ريزو دونك هو يديتكت الترافيك من 4 كارت ريزو فهمنا ولا دونك هذاك علاش هو يقول لك يعني autant vous avez de cartes réseau autant que ça fonctionne bon malheureusement j'ai pas de ressources mais je نخدم لكم ماشين فيرتوال فيها مثلا ماكينه فيها 4 كارت ريزو
دونك وقت نلصي شو اسمه السنايفر بتاعي يخدم على كاتر ريزو. نشوف فيه مثلا سيكوريتي اونيون هنا دقيقه بركه ريد ولا ريزو عندي كاتر انترفيس. مسيو ايوه بلا سؤال. يا اخي الواير شارك يجم يعطيك الباك جراوند اكتيفيتيز اللي قاعد يعمل فيهم البي سي. شنو الباك جراوند اكتيفيتي؟ معناتها كان بي سي ما عادش يحب يكونكت على سيت ولا حاجه، يعطيك اللي هو قاعد يكونكت على سيت هكا. ريغاردي الواير شارك عنده لاكسي ديريكتومون كارت ريزو، ياخذ كوبي من الداخل والخارج. والسلام عليكم. هذاك الشيء يعمل. بالنسبه للكيستيون نتاعك انت ما فهمتكش تحب تقصد. معناتها على خاطر انا توا قدامي قاعد يعطيني في دي زادريس اي بي من با نعرفهم، ثم حين تبعيني انا ثم هاي حين انت في تبعيني. الانسات ولا كيفاه؟ في الانسات انت؟ لا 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 في في الدار. في الدار. بارتاجي ليكرون خلينا نشوف. اوكي لحظه برك. شكون في الانسات عندنا توا؟ كي سو كونيكت دوبوي الانسات؟ الو؟ حتى واحد ما بيكونيكت. نسمعش شكون في الانسات مسيو تاع. باهي. خاطر في الانسات تعمل دي هاب الترافيك تجم تشوف الترافيك كامل. وينو يا اسماعيل مشى ولا شنو؟ مسيو اي مسيو مسيو هي سامحني لو نعم. ريديماريت البي سي وبقات نفسها، راه ما يجيني حتى شيء هكا كابتور واحدة أخرى بعثتها ما تبدل حتى شيء يعني ابارامون مش ما عندوش اكسي لكارت ريزو ولا ما فهمتش. Je sais pas qu'est-ce que tu as fait au niveau si tu suis les processus normalement ça doit marcher hein. عملنا شيء راه مسيو جيست باش نستالي واير شارك راه يتبادل التكتير. زيد حاول. اي مسيو انستاليت وما ما صار حتى شيء كي نحلو هكا بعثت لي كابتور كيفاش تجيني كيفاش يتحل ما يجيني حتى شيء. ترى عمل له انترفيس شاومي ولا شنو هي هذيك مش نورمالمون لو يجيو لي كارت ريزو اللي عندك كذا. مسيو رص عليها ما يجيني حتى شيء. وين اسماعيل؟ انا جايك خبر. اسماعيل وين الاكرام تاعك اسماعيل؟ نشوفه. مسيو نبارتاجي توا. اي بيان سور غدوه. لحظة بركي. سي بون les interfaces ولا لا مسيو ما جاني حتى شيء. عملت F5 عملت كل شيء ما حد يمشي حتى شيء.
Je vais les bons pour le fait. Configuration. Référence. مسيو يظهر البارتاج ولا؟ قاعد نشوف مع صاحبك مسيو عاود دير شو اسمه فسخ وعاود صبوا ترى باهي مسيو. هي برشا ترى عندك 52.113 53 شبيه اسمعي ولا مسيو هيك شنو هيك شنو؟ هي تلقاك تستعمل في سيت ترى شنو الادريس مال عليه 52 113 113 برك 113 53 29 كارت بركة 53 شانل داتا هذه لا لي تيم هذا 52 حتى انا يجيني كيفك راهو اسمعي نفس الكود زاد بالصوت. استون البروتوكول لا اسماعيل هذاك راهو تيمز اوكي باهي ترى جرب حل باج ويب حل جوجل ريت لانسيت ار بي هاكي تي سي بي ترى اسماعيل اكتب في الانجلي تي سي بي ترى ابلاي ديسبلاي فلتر ريتها ولا وين مسيو قلت هذيك في الفلتر اكتب تي سي بي يس ده عملوا انتري دونك ده تي سي بي دونك حكيت معاه الادريس المهم توقف الترافيك راهو تنجم تعمل انغيتي بالكابتور هاك البوطون الاحمر بس هاك وقفت بالسوري لا بالبوطون الاحمر البوطون الاحمر اوكي هاك وقفت هي برشا دونك هوني اوفرتور دو سيسيون تي سي بي عندك كوميونيكاسيون مع 52 52 هذيك قلنا شنو هي هذيك 114 ترى نبداو نعملوا اكزرسيس كيف الصباح ريتوا الكابتور ولا اللي كيما خلينا الصباح هذيك خاطر سين ميساج فارغ راهو ترى شوف ميساج طويل تمشي ميساج طويل عندك هذا ريتا مثلا لي باكي طويل اتش تي تي بي 4 وريتو ولا هذا اي دونك ريت تراسلوتا ولا كيما نتاع الصباح اللي جبت لكم في التي في هذا اي فوالا سي سا دونك ومن بعد في الوسط طلعها شويه هاك الفريم دونك الترام من بعد تحل ايثرنت ترانزل على ايثرنت تحلها تعمل فلاش يعني على جنب على جنب الفلاش صحيح اوكي اعطيك معك شو اسمه دونك ديستنيشن فوالا ماشي هو باش قال على الادريس ماك يعني عمل كيف نحن الصباح يعني ماشي عمل اكزاكتومون نفس الحكايه عمل فهمتك سورس
انت مترا ستا ولا شنو هي هذيك شنو هوني هاشي هوني هاي بي ار تقصد هكا مسيو؟ اي هي الادريس نتاعك هذيك شنو هي؟ لا لا انت بلوتو 192 انا 168. اي في الماك في الماك، لا في الماك ما نعرفش. دونك نورمالمون هذيك اللي الادريس تاعك نتاعك باهي. دونك ترى شوف انا من بعد تيبو اي بي في 4 بلوتو 0800 بتاع الصباح ولا وينو هذا مسيو؟ هاكا اي هذا بلوتو 0800 ولا لا في الشون ايثرنت ديستنيشن سورس تايب هاكا ريتو تيبو ديريكتمون يعطيك اي بي في 4 ريتو الشون كيفاش كيما عملت الصباح ولا اي بس ترى انزل على حاجه تلقاها موجوده، انزل على اي حاجه تعطيك السيليكسيون تاعها ادريس ماكسوس. ما هذه يا مسيو. هاي فوالا تراه من بعد اوكل 4 5 بدا الصباح هنا حل انترنت بروتوكول تراه باهي هاك الفيرسيون. انزل على الفيرسيون اول حاجه اسمها هاك ريتا ولا 5 ريتوم ولا بعد فلاك تراه البروتوكول 6 ريتو الصباح عملنا 6 تي سي بي هاك تي سي بي ريتو ولا تي سي بي 6 ومن بعد ادريس ماك سورس تراه نزل على المدرسه check sam source adresse 52 114 60 218. فهمتوا كومون سا فونكسيون؟ يا ترى عاود رجع خدم لك الواحد ولا يا ايمان؟ اوكي قاعد نصب فيه مسيو. ايمان وينها ايمان؟ سي بون فهمت ايش يعمل واير شارك ولا؟ اي فهمت مسيو. زيد اهبط دونك البروتوكول يعطيك اون ديتاي تنجم انت من بعد تي سي بي كليكي عليه بون هو خاطر يعني لازم اكتيفيتي حاجه اكتيفيتي واضحه باش نجمو نفسروا العمليه. ندخل على جوجل. شنو ندخل على جوجل. لا دقيقه بركه مازال فازا بركه ترى كليكي بالدروا على البروتوكول تي سي بي الفوق خاطر البروتوكول تخدم بيه صعيب هذا بون ثم حوايج باش تفهمش يعني كيما لاكيفون ولا كيفون تراه كليكي على حاجه لا على الباكي من مع ترام من اللي ترام الفوق في الازرق لا بريمير بارتي زيد اطلع زيد فوالا كليكي عليه بدروا قول له ستريم فولوور كليك بالدروا على هيك اي واحد منهم اي باكي سير كليكيت ما تمش ستريم فولوور. ما يعطيكش ستريم فولوور خاطر ديما ميساج داكيتمون ما يعطيكش ستريم وقت تبدا مثلا من فيشي واحده ترانزاكسيون ويب يجي يعطيكوا مثلا باكي مقسم على بليزيور باكي لازم يجي يلمدوا لك في باكي يعني ليشونج كامل يلمدها لك اوكي يعني اذا عندك بليزيور سيجمون فراغمون دوني يجي يلمدهم لك الكل ما يعطيكش مره برك. مسيو هاي ثم تي سي بي ستريم هذه هكا ترى فولو تي سي بي ستريم هاي ذيك هي ترى حل خلينا نشوف باش يخرج لك في واحده كي ديسكسيون النتر كبيره فوالا هي مكتوب بالاحمر والازرق هاي كونفرسيشن الاحمر واحد يحكي واحد ليميتور ريسبتور واحد سي بون انيسه قاعده تتبع ولا اي مسيو قاعد نتبع. مسيو هذه كونفرساسيون ما بين الديستنيشن والسورس. اي يعطيك الكونفرسيون ما بين الديستنيشن والسورس لا مادام كل ما يعطيك شنو الكونفرساسيون كامله. اوكي تنجموا حتى تيليشارجيو راه دي زيكزومبل حاضرين بيجا يعني تحب تفهم بروتوكول معين تيليشارجي مثلا هو مثلا الجماعه اللي يحب من بعد انفستير في السيكوريتي واحد تم ميم حتى نسيت فيه لي ترافيك بتاع
تنجموا تهبطوا دي ديسكسيون ولا دي زيتاب تاع الواحد وتحلوهم دي فيشي بيكاب تقراو منهم. باهي سي بون فهمتوا العمليه. اليزي تو باش تعملوا دي تو تعملوا تحلوا يعني تحطوه يكوتي تحبوا تقصوا الكونيكسيون قصوها باش يطلع نظيف الواحد. تحبوا بعد فلتري وتحطوا كان اي سي ام بي حطوا كان اي سي ام بي. مسيو نقص بارتاج ولا ما تتحرك بيه؟ سي بون قص البارتاج سي بون. مسيو كيفاش قلت لنا كان نقصر الواي فاي ولا شنو نعملوا؟ اذا مثلا مقلقه ما تحبوش على بعضهم خاطر وقت ديجا بويسك تستعملوا في التيمز يعني ليشونج قاعدين شو اسمه الكارت ريزو عندها فلو كبير قاعد تعدي فيه. تحبوا جوست ولا تعملوا معروف البروتوكول البيك يخدم كان بلي سي ام بي يعني تكابتوري وكل شيء ومن بعد تحطوا كل حاجه كان بلي سي ام بي تو سامبلومون. نجم نعملوا اريتي معناها ما تقلقش. ما يقلقش. D'accord. Allez-y, vous allez, je vous laisse le temps de finir le TP. فهمتوا le TP. Je peux mettre مثلا عنده des questions مش واضحين. مسيو كالعادة قصة الكونيكسيون ما فهمتش شنو هي الاي سي ام بي. اي سي ام بي شكونك انت ايمان؟ هاي ايمان حل جوجل تراه اكتب اي سي ام بي. باهي مسيو. باش ما نطولش عليك c'est un protocole de gestion des erreurs. Entre autres, on peut tester la connectivité entre deux hôtes. واضح ولا en deux mots. يا ايمان جربت حليت البيسي ما لقيتش كونيكسيون اش باش تعمل؟ اول ايتاب تعملها شنو هي؟ تقوم تعمل بينج تبينج الباسريل بار ديفو تشوفوها كونيكتي مع الباسريل بالذات. تبينج سيت معروف برشا اللي هو مثلا لوبن دي ان اس تبع في الاكران بتاعي ولا تعمل بينج 8.8.8.8.8 اللي هو سيستم دومين نيم سيستم بتاع جوجل. نجموا تعملوا بينج 8.8.8.8.8 c'est le nom de domaine بتاع DNS de Google. Il est gratuit. Qu'est-ce qu'on peut faire en d'autre? شكون آخر عنده des questions؟ يا إيمان. واضح مسيو عايش. Donc, انتوما c'est pas la peine باش تعملوا ping 192.168.1.114 باش تعملوا peu importe. أنا je propose تحطوا passerelle par défaut tout simplement. Sinon كان واحد يعرف أدرس الريزو نتاعو ولا تدخلوا على التلفزة عندكم تلفزة فيها اي بي تي في مسيو ولا ساتيليت شوف الادريس اي بي نتاعو تستي بيه. وي مسيو في الكامل اي سي يعطيني على انفورماسيون تاع ما سمعتكش يا انيس عاود معناها في اللينكس نتاع تي بي باغ كونطخ كي ننزل على اس ام بي كي نعمل اس ام بي انيس عاود قول لي مش شي مشكلتك مع الفاير وول هذيك اللي فيها اللينكس اش بيه فيت لي مم سوبوزي كي نستعمل الاي سي ام بي الانفورماسيون اللي يعطيها لي يقول لي ديستنيشن انريتشابل بور ماهوش موجود. هذا ايش قال لي هو؟ انت بوسيبل تعاودي الكيستيون كيف عاودي السؤال ما سمعتكش خاطر الصوت جاي مقطع. تو تسمع فيا مسيو؟ يعني نسمع فيك. باهي كي نعمل كوموند اي سي ام بي. الو وي كوموند اي سي ام بي معناش كوموند اسمها اي لا معناها كي نعمل فلتراج نقصد مش الكوموند. يعطيني حاجه واحده معناها مش كيما في الانكس نتاع التي بي. تو في الانكس نتاع التي بي يعطي بليزيور انفورماسيون وفي لي زانفو يحط جوغ مثلا ايكو بينج ريكويست ايكو بينج ريبلاي حاجه هكا كمان.
اي انا ما تجينيش حاجه كيكه، تجيني destination unreachable. اي خاطر ديستنيشن ريتشبل يا بنجيت حاجه ما قاهاش يعني ميساج دو روتور هذا مش ميساج دو روتور يعني في عندك 4 مساجات بص 8 هكا ولا اي خاطر اللي بنجيت وما رجعلكش واضح. هكا ولا اي بنجيت شكون فات ما بنجيت حد انا pour le moment. B, vous testez. B, regardez, je quitte la discussion. Monsieur, Oui, allez-y. monsieur, Aïe. monsieur أنا كي نعمل اي سي ام بي تجيني ورقة واحدة بيضة ما تجي شيء. خاطرك ما استعملتش البروتوكول سي ام بي. انا كتبت جرب عملت انا بروتوكول ايماب يكابتي ولا ما يكابتيش ما يكابتيش حقيقة ما عرفتش دوني ايميل اللي انت قاعد تبدا تشانجي فيه. كيفاش monsieur سمعتك؟ يعني البروتوكول ما استعملش البروتوكول سي ام بي. هاني كتبت اي سي ام بي معناها ما استعملتوش كتبت معناها اي سي حطينا ام زاد بي كيف باهي شكون الى كابتوري لو ترافيك سي ام بي؟ لازمك تبينجي على حاجه باش يعطيك ساعه. فوالا يعني ما تبينجيو على حد شيء يعني انت بنجيت على تليفوني قبيلي واو هي ما هو اسكو لي اون مود ايكوت ولا مش اون مود ايكوت يا واير شحال أمال شنو قاعد يكوت لو كانال ولا لا شو معناها monsieur قاعد يسمع في الكانال هو يا اون مود ايكوت ولا مسكرته قاعد يسنيفي في الترافيك ولا لا سكرته وقفته بالحمراء اي راسي باي monsieur لا bon شوف regardez je quitte la discussion je reviens dans quelques instants hein. Donc le canal est à vous. شبيه يا تسنيم جاوبتني وي يا تسنيم Votre question تسنيم وي يا تسنيم لا ار بي خدم لا ار بي عندك ولا كيفاش؟ في كابتور الترافيك ار بي دونك ار بي يعطينا شو اسمه Monsieur, اي تفضل en fait, regardez comment votre ordinateur obtient-il l'adresse MAC de l'ordinateur destinataire de requête ping. وهو في البروتوكول أنا كعملت بالواير شارك نلقى البروتوكول اي سي ام بي ما لقيتش الاي ار بي معناها كيفاش نلقاها هو الادريس ماك ما هو اللي يعطي الادريس ماك هو الاي ار بي ولا مي انت اسكو تاع الاي ار بي نتاعك فارغه ولا معبيه؟ ما فهمتكش مسيو لونتري ديجا مسجله عندك ولا لا؟ لونتري نتاع شنو فهمتكش لونتري في التابع الاي ار بي يعني الادريس ماك اسكو ديجا عندك في البي سي يعرفها ولا يعني يعرف الادريس اي بي ديجا تعامل معاه قبل ولا لا؟ اي يعرفها دونك il n'a pas besoin d'une CMP يعني ادخل الاي ار بي تيري نتاعك ادخل تلقى في الادريس ماك اللي تلقيته ديجا يعرف الادريس ماك نتاعها قد وي الكوموند باش نفرغوا التابع الاي ار بي نسيتها راهو خير خبرك اي ار بي تي دي شكون ثاني على اي ار بي انيسا الو راح نجرب اي ار بي تي دي
يحب اسكاليشن بريفيليج اسكاليشن هذا. كيفاش نعمل بالويندوز روت يوبي دونك تعملوا سي ام دي تقولوا اكزيكيتي ان طونك ادمينستراتور باش تفسخ الطابل اي ار بي. نعمل اي ار بي دي هوب سي بون هاكا فسختها عندي. دونك تعملوا سي ام دي تعملوا اكزيكيتي ان طونك ادمينستراتور. شكون يسالني على الاي ار بي؟ انيسا؟ ليه مش سألتكش دي توت فاسون يعني باش تفسخ الطابل اي ار بي نتاعك تحل سي ام دي تكليك على سي ام دي تدخل اكزيكيتي ان طونك ادمينستراتور ومن بعد تعمل لا كوموند اي ار بي تيري دي تفسخ الوحده الطابل ماك نتاعك يعني وقت مش تعاود تنقي من جديد يولي يعيط للبروتوكول اي ار بي. داكور il y a toujours une solution. مسيو Oui. شنو الفرق اي سي ام بي العادي واي سي ام بي في 6؟ واحد تابع البروتوكول اي بي في 6 الاخر في 4. bien évidemment اي سي ام بي العادي سي اي بي في 4. اوكي ميرسي مسيو. مسيو وي مسيو كي نعمل الفلتراج السي ام بي ما يجيني حتى شيء خاطر ما عملتش ما حطيتش لانسيت ليكوت نتاع القناه ولا ليكوت نتاع الريزو ما لانسيتش في اي سي ام بي تو سامبلومون. ما فهمتش مسيو. ما فهمتش انت واير شارك il est en train d'écouter le canal c'est un sniffer. l'instant انت وقت تحب تعمل عملت البينج تلقاه هو مسكر الوحده مش ني با en train d'écouter le canal. هيك علاش باهي مفهوم. فهمت ولا؟ اي مسيو. يعني تلوش في حاجه انت ما عملتهاش انا. فهمت ولا؟ اي je reviens dans quelques instants. بربي يا جماعة وي بالله كي نعمل اي سي ام بي هذيك يعطيني ديما ريكويست وما فماش ريبونس ما يرجعليش السيد الهاتف. هو فما ريبونس فيت انا تطلع لي ريكويست ديما ريكويست كيف ما عملت كات دوموند معناها. اسمعني جيست حاجه معناتها الكونيكتيفيتي ماهيش حاجة بعيدة يمكن اللي لا والله التليفون بيكمل البيسي. يا جماعه بلي لحظه برك شو اسمه في الاي بي نتاع ياهو والسيسكو والجوجل جوكم لي زي بي ديفيرون والماك ديما كيف ديما هو بيدو مثلا تاع الجيت واي هكا ولا شنو في الماك ديما هو كي كنت ما شمعوا البينك نتاع الياهو والسيسكو والجوجل في البارتي 2 هل ما وصلت بس انت ما مسيو زين وصلنا. سامحوني المهم يا جماعة نسألكم سؤال. نعم شنو؟ الو وي المهم كي نعمل اي سي ام بي ايش معناها اصلا؟ علاش نعملوا شنو هو كيف انت باش تعمل بينج على حاجة على الادريس بي متاع تليفونك والا متاع سيت باش تستعمل بروتوكول اسمه شو اسمه لي سي ام بي وباش تبعث حوايج وباش تاخذ حوايج في الكوموند نتاع البينج. فهمتك. الواير شارك باش يجيب لك لي كوموند هذوكا وباللي ادريس نتاعهم كل شيء. اذا كان ما جابلكش معناتها انت ما بينجيت على حد شيء اون فيت. اي فهمتك. وبلي كي تقولوا نعمل كابتور معناها ننزل على المربع الاحمر كالفوق. هيك المربع الاحمر يا غيتي فما والله ما انا فما الفوق فما كابتور مناش انت ما كملتهم لي زيتاب راح. ميرسي بوكو نادي. الوحده الزرقاء هذيك تعمل كابتور يعني نتاع الواير شارك عليك سامع. هذيك تبدا تعمل كابتور اصلا معناها يوقف لي. ليه تبدا تكابتور شنو ما تعديش شنو الترافيك اللي قاعد يتعدى من بينات فهمت. ميرسي بوكو. اي سي ام بي اللي خرجت لهم باج بيضة جيست يعمل اريتي وبعد اريتي يكتب لي سي ام بي وبعد يلانسي مرة اخرى. يا لؤي كيف راهو ثم حتى فرق.
سي كوم انا من الاول ما مشيتليش، اما كي عملت هكاك خدمت ما نعرفش. حتى انا على الاول ما مشيتيش على خاطر قاعد بينج على حاجه غلط، على ادريس غلط. بقيت انا ما بديتش الا ما وقف، يلزم لي سي ام بي ما تخدم لك كان نوقف الكابتشر بالضبط، حتى انا كاش صار. سينو كان تعمل لي سي ام بي وهو مازال معناها في الكابتشر ما يخدمش، ما يخرج لي شيء. اي ما لازم تبينج قبل ما تعمل اغيتي، سينو ما يظهر لك اي بينج تعملها اوكور معناها وقت اللي يبدا يكبتر، وقت اللي يقص أي بعد فوالا. تشوف حاجات اللي عمل. والله جوست انا ما عنديش ريبونس، ديما نبعث في الماضي ما عنديش ريبونس، رغم اللي في السي ام دي يقول لي معناها كاتر انفويي كاتر رسو معناها ثبت لازم يقول لك ديوري ولا حاجه، ولا يقول لك مينيموم وماكسيموم بالفضل. ثبت من الادريس نتاعك اللي تبينج عليها صحه ولا لا ما دام وصل لبعض معناها صحيحة راهي، اما الريزولت دوكو معناها تبعث حوايج اما ما يجيكش. حتى انا في ادريس غلط راهو يقول لي بعض تحويج اما ما وصلوش معناتها. اوكي. ليه وصلوا انا انفويي اما قال يقول لي نو ريسبونس معناها فاهمش يجيب جست بحق ثبت في الادريس، ثبت في الادريس وبرا. بالله سامحونا قصيت عليكم، انا مش هي نعمل بالضبط، ما عرفتش كيف، ما حبيتش نخدم. إريج اسمعني، انت كيف تعمل بينج حط يا اما حط مثلا حط الادريس نتاع الادريس يبي نتاع التليفون نتاعك مثلا. ايه انزل تبي اونتريت وترجع اوتوماتيكمون في الواير شارك يرجعوا معناها للوحدين، وبعد تعمل تحبسها بالفلاج ريد هذاك.